السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم غنشوفوا الكونفيغوراسيون ديال دي اتش سي بي. كما كتعرفوا بلي اي ماشين في الريزو باش تكونيكتا كتحتاج لواحد لادريس اي بي. اذا فبطبيعة الحال كل مرة كنتحولوا من بلاصة لبلاصة، ماشي كل مرة غنبقاو نكونفيغيريو واحد لادريس اي بي ديال مانيير يعني فين ما مشينا لاي ريزو خاصنا نلحقو نتكونيكطاو. يعني هذيك الماشين ديالتنا ولا التليفون اولا البيسي خاصو ياخد ان ادريس اي بي ديال مانيير اوتوماتيك. هادشي علاش كنحتاجو لواحد السيرفور دي اتش سي بي. هادشي هو هادية يعني هذا هو الدور ديال السيرفور دي اتش سي بي، هو انه كيعطينا دي زادريس اي بي ديال مانيير اوتوماتيك. يعني اي ماشين مكونفيغيريا باش تاخد ان ادريس اي بي اوتوماتيك، مجرد انها كتكونيكتا في شي ريزو كتاخد ان ادريس اي بي اوتوماتيك. هذاكشي اللي غنشوفو اليوم، غنشوفو كيفاش نقدروا اننا نكونفيغيريو ان روتور سيسكو اون طونط كو ان سيرفور دي اتش سي بي. فبطبيعه الحال عندنا هنايا روتور ار 1 وي غنخدمو بهذا الريزو هادي لادريس ريزو 192.168.0.94. فوالا عندنا كيلكو بيسي هنايا. يعني اليوم غنشوفو الطريقه ديال الكونفيغوراسيون ديال دي اتش سي بي. فوالا نمشيو ل ار 1. فوالا سي ال اي. اول حاجه غنكونفيغوريو الانترفاس جي 00، يعني غنعطيوها اول ادريس من هاد الريزو هادي بطبيعه الحال اللي هي 192.168.0.1. كونترول سي كوبيوها. فوالا نمشيو للانترفاس جي 00. ان انترفاس جي 00 نو شات داون اكتيفيوها. فوالا دابا نعطيوها الاي بي ادريس. اي بي ادريس باست بوان واحد، يعني دابا عطيناها 192.168.0.1. اي بيان سور الماسك راه هو على 24، يعني 255.255.255.0. فوالا دابا كونفيغيرينا لادريساج ديال الروتور ديال لانترفاس. بيان دابا غنمشيو نشوفو كيفاش غنقدروا نكونفيغيريو هذا الروتور هذا اون طونط كو ان سيرفور دي اتش سي بي. فوالا غنشوفو لي كوموند دابا ديال دي اتش سي بي. اول حاجه كنكتبو الكوموند ديال دي اتش سي بي هي اي بي دي اتش سي بي بول ديال كوموند، وقدام بول كنكتبو السميه ديال هذاك البول اللي بغينا نديرو. مثلا نكتبو تيست باغ اكزومبل. تاني حاجه كنمشيو كنديرو نيتورك. هاد النيتورك هاد الكوموند هادي نيتورك كنديرو قدامها لادريس ريزو اللي بغينا نبقاو نفرقو منها لي زادريس اللي ماشيين. باغ اكزومبل الادريس ديالنا هي 192.168.0.0. 192.168.0.0 الماسك على 24. فوالا دابا غنمشيو غادي نسبيسيفيو لانترفاس مناش كيخرجوا لي زادريس. يعني لانترفاس اللي مكونيكتيه لينا مع اللان ديالنا، مع هاد اللان هذا. شنو هي هاد الانترفاس هادي؟ هي هادي جي 00. فوالا غندخلو ليها. نو نديرو ديفولت راوتر، يعني ديفولت راوتر. فوالا شنو لادريس اللي عطانا ليه؟ جي 00. فوالا كما كتشوفوا 192.168.0.1 ديفولت راوتر 192.168.0.1. فوالا نقدروا نزيدوا واحد لوبسيون واحده اخرى اللي هي دي ان اس سيرفر. مثلا دي ان اس سيرفر، يعني كنعطيو لادريس ديال السيرفر دي ان اس اللي خدام به الريزو. باغ اكزومبل 8888. فوالا تقريبا هادشي هو اللي كاين. نديرو دابا اكزايت. كنظن باننا راه كملنا الكونفيغوراسيون ديال دي اتش سي بي، وهذه هي الكونفيغوراسيون اللي عندنا في دي اتش سي بي. فوالا اند رايت انجستريو الكونفيغوراسيون ديالنا ونخرجوا. دابا غنمشيو باش نتيستيو لي ماشين نشوفوا واش كياخذوا لي زادريس ولا لا. فوالا نمشيو لهاد الماشين هادي كونفيغوراسيون، وعندنا هنايا ستاتيك، يعني غنديرو دي اتش سي بي ونشوفوا. فوالا اذا هي خدات لادريس الثانيه 192.168.0.2. وبطبيعه الحال ديفولت جيت واي هو 192.168.0.1، وكما كتشوفوا هنايا دي ان اس سيرفر هو 8888. اذا مزيان نمشيو دابا نتيستيو الماشين الثانيه. فوالا دي اس سي بي. فوالا هو خدا. شوفوا الماشين الثالثه بطبيعه الحال هي غادي تاخذ ان ادريس دي اس سي بي. اي فوالا اذا تقريبا هذه هي الكونفيغوراسيون اللي عندنا في دي اتش سي بي سيغ ان روتور سيسكو. نتمنى انكم تكونوا فهمتوا. هادشي هو اللي عندنا اليوم، وشكرا على المتابعه. ما تنساوش ديروا جيم، كومونتي، ما تنساوش ديروا ابوني لاشين.
وشكرا وإلى اللقاء، وإن شاء الله نتلاقاو في حلقة قادمة نشرح لكم شي درس واحد آخر. أعانكم الله.